اوكي، اليوم بدنا نحكي عن اخر موضوع في ال RF amplifiers. عندنا ال coupling tuned circuits. اوكي، فبدنا نحكي عن ال capacitance coupling بالتفصيل يعني، وال inductance coupling راح نحكي بس عن المعادلات. آم، بالنسبة لل capacitance coupling بشكل عام، إذا عندنا هذه السيركت، عندنا الانبوت VI على inductor in parallel مع two capacitances، وبدنا ننظر ل V out هون على C1 في هذا الشكل. اوكي. طبعا هذا بيفيد لو كان هون عندنا load، بدنا نشوف مثلا الامبيدنس من هذا الاتجاه او العكس. وبعدين بنشوف انه راح نستخدم capacitors بهذا الشكل، وبرضه inductances بس يكون عندنا زي center tapped transformer، أو مش شرط تكون center tapped، بس بكون inductance مفصول بهذا الشكل. أول شي بدنا نبلش، بدنا نحكي عن ال resonance frequency. The circuit will resonate with F naught equals 1 over 2 pi times the square root of LCEQ. هون ال equivalent capacitance لهذول الاثنين. واضح إنه اثنين in series فال-equivalent capacitance بده يكون زي ال resistors in parallel، يعني C equivalent equals C1 times C2 plus C1 divided by C1 plus C2 بهذا الشكل. okay. اوكي. الآن لو بدنا ننظر لل transfer function هون ما بين V out و VN. واضح انه V out هو VN رح يظهر هون ما بين الكباس على ال two capacitors. ف V out رح يكون voltage divider ما بين الامبيدنس لهذا الكباسيتر والامبيدنس لهذا الكباسيتر C2. فإذا ZC1 هو الامبيدنس ل C1، ف ال V out equals ZC1 divided by ZC1 plus ZC2 times VI. اوكي. هون طبعا احنا كاتبينه بهذا الشكل. اذا عندنا هون تيار IC يعني هذا شكل ثاني، بس بالاخير نفس الناتج. اذا عندنا هذا التيار IC، طبعا نفس التيار بده يمشي في both impedances. V out equals IC times ZC1، اوكي، اللي هو هذا الجزء، و VI equals IC times اللي هو هون عندنا VI times ال equivalent impedance Z equivalent اللي شفناه قبل شوي. اوكي. ف Z equivalent equals ZC1 times ZC2 divided by ZC1 plus ZC2. فبنلاحظ انه ZC1 مع ZC1 بتروح، ممكن تتغير شوي المعادلة. هذا يساوي 1 over J omega C1 divided by 1 over J omega C equivalent. okay. فال-equivalent capacitance طبعا ال IC بيروح مع بعض. اوكي. فنفس الاشي 1 over J omega بتروح مع 1 over J omega، بظل عندنا 1 over C1 divided by 1 over C equivalent نقلبهن بصير C equivalent divided by C1 which equals to، طبعا هون عندنا C1 C equivalent اللي هي زي ما قلنا C1 times C2 divided by C1 plus C2. فالC1 اللي فوق مع هذا C1 المضروب تحت بيروحوا مع بعض، ضل عندنا C2 divided by C1 plus C2. اوكي. اوكي. فالآن بالنسبة لو نظرنا للإمبيدنسز بهذا الشكل، اوكي، عندنا لو كان عندنا هنا RO، اوكي،
وأن الانبوت امبيدنس من هذا الاتجاه، نقدر هذه يعني قيمة تقريبية اوكي للانبوت او الامبيدنس من هذا الاتجاه RI هو نسبة ل VI هون و Vout هون، بس الامبيدنس او الريزيستنس من هذا الاتجاه يساوي C1 plus C2 على C2 squared times RO اوكي. طبعا هذا صحيح بس إذا كان عندنا RO أكبر من 10 أضعاف الرياكتنس ل C1 هون. غير هيك لازم نسوي transformation ما بين ال impedances in parallel هون بحيث إنه يكونوا in series، وهذا كمان شوي راح نحكي عنه. بعدين نجمع ال capacitances مع بعض بصيروا in series مع هذا ال resistance، بنرد نحوله ل parallel combination بصير capacitor parallel مع resistance. بنصل للفورم اللي بيكونوا كل القيم هون in parallel مع بعض، بحيث انه عند الريزونانس هذا ال parallel capacitance اللي بنصل له بيكون بنلغى مع ال parallel inductance، فبيظل ال equivalent resistance من هذا الاتجاه وقيمة R ال parallel اللي بنصل لها بعدين. اوكي هاي التحويلات راح تفيدنا بعدين تحليل بعض الدوائر. اوكي otherwise زي ما قلت إذا كان هذا RO ما كانش أكبر من 10 أضعاف الرياكتنس ل C1 we need to convert C2 and RO into series. اوكي فلازم نسوي transformation. اوكي الآن معادلات للترانسفورميشن R series اللي هو إذا بدنا نحول هذا RO ل series resistance مع capacitor، برضو بدنا نلاقي series capacitor لأنه هذول parallel مع بعض الآن. RSC equals RO divided by 1 plus Q squared Q quality factor بينهم. اوكي في هاي الحالة يكونهم parallel the quality factor بده يكون RO divided by XC1. اوكي والseries capacitance CSC equals C1 times Q squared plus 1 على Q squared. اوكي برضه هذا الكواليتي فاكتور نفسه اللي بنطلعه، يعني اول شيء هون بنطلع كواليتي فاكتور، بعدين بنسوي التحويلات هاي، بعدين بنرسم الدائره الموازيه. بعدين الدائره الموازيه بعدك راح تكون هذا الريزستور in series مع هذا الكاباسيتور. اوكي where Q طبعا زي ما حكيت لكم هو الكواليتي فاكتور لهذول التو parallel components اللي هو RO و C1، وكونهم in parallel بيكون الريزيستنس على الرياكتنس. لو كانوا series الكواليتي فاكتور بيكون معكوس، بيكون الرياكتنس على الريزيستنس، ففي هاي الحالة هو RO divided by XC1. كيف الآن هذيك ال two parallels تحولوا صاروا in series بتعرف، وبعدين عندنا هون capacitor ثاني، فبنقدر كونوا in series مع بعض لو بدلنا أماكنهم ما بتفرق. ففي هاي الحالة بنقدر نجمع الكاباسيتورز مع بعض in series، فبكون ضربهم على جمعهم وبصير عندنا capacitor resistance in series. بنرد نحول parallel transformation، بصيروا كل الكومبوننتس الاندكتور والكاباسيتور والريزستور in parallel مع بعض. طبعا الكاباسيتور والاندكتور كونهم in resonance circuit بيلغوا بعض، بظل الايكوفالنت impedance لهذه الدائرة هو فقط قيمة هذا الريزستور اللي بنوصل له. اوكي فالآن بالنسبة للتحويلات هذا اللي شفناه الآن. بدنا نحول من البارallel للسيريز، ان السيريز values راح يعتمدوا على Q. كيف طبعا Q هذا للبارallel بده يكون الريزيستنس على الرياكتنس للكاباسيتور، وهذه نفس المعادلات فقط التسميات بناء على هذا التسميات الموجودة عندنا هنا في الدائرتين. اوكي
الآن لو بدنا نحول بالعكس عندنا series وبدنا نحول ل parallel RPA اللي هو ال parallel resistance يساوي ال series resistance ضرب 1 زائد Q squared. طبعا هون ال equality factor ال Q هون هي للسيريز فبده يكون X CSC divided by RSC زي ما احنا شايفين هون. فهو الرياكتنس في هذه الدائرة على الريزيستنس. البارallel capacitance القيمة اللي بدها تطلع هون من التحويل هون هذا يساوي CSC السيريز كاباسيتور هون ضرب Q squared على Q squared plus 1. لاحظوا هون هذا مقلوب الجزء هذا وهون نفس الشيء مقلوب الجزء هذا فهم معاكسين لبعض. فالآن بالنسبة لهذه الدائرة نرجع للدائرة الأولانية. بدنا نستخدم هذا التحويل عشان نصل لل parallel combination أو نصل خلنا نقول إذا بندور على RI هون الإمبيدنس من هذا الشكل من هذا الاتجاه عند الريزونانس. فالآن خلينا نسوي أول تحويل هون فعندنا RO divided by 1 plus Q squared بعطينا قيمة السيريز بدنا نسميها RSC1 موازي لهذه ال two parallel مع بعض وعندنا CSE1 equals C1 قيمة C1 ضرب Q squared plus 1 over Q squared. طبعا Q للparallel combination تساوي RO على XC1. فالآن الدائرة بتصير في هذا الشكل يعني لو أن هون أرقام بيكون هون عندي قيم. الآن صار ال two capacitors in series مع بعض in series مع هذا الريزستور فبنقدر الآن نجمع أو نسوي combination لهذا الكاباسيتنس والequivalent capacitance اللي هم راح يكون مضروبهم على جمعهم لأنهم من series. فالC equivalent لهذا القيمة راح تكون C2 times CSE1 divided by C2 plus CSE1. فهم تطلع لنا قيمة بصير هون عندي capacitor واحد بدل ال two capacitors. بصير عندي capacitor in series مع resistance. وكله هذا in parallel مع هذا الاندكتور. فالآن الدائرة صارت بهذا الشكل. برضو الآن بدنا نحول ما بين هذا الكاباسيتور والريزستور in series لازم نحولهم من parallel. فالتحويل البارallel بدنا نسميه هون RPA1. البارallel resistance اللي بده يظهر من هذول الكاباسيتور والريزستور in series راح يساوي RSC1 RSC1 times 1 plus Q squared اللي هو الquality factor الآن Q جديدة تعتمد على هذول in series. فQ هنا تساوي كونهم in series الرياكتنس ل C equivalent هون تقسيم الريزيستنس ل RSC1. والآن ظل عندنا CPA1 اللي هو equivalent parallel capacitance لهذه النتورك راح يساوي C equivalent times Q squared على Q squared plus 1. فالآن تطلع عندنا هون قيم ل parallel combination resistor و capacitor موازية لهذا السيريز. فبصير عندنا الدائرة في هذا الشكل. الآن عند الريزونانس لأن هون بنقدر نعرف إنه عند الريزونانس إن هذا الريزستور قيمة هذا الريزستنس اللي راح تظهر ل RI لأنه الاندكتور والكاباسيتور بيلغوا بعض عند الريزونانس frequency. where RI equals RPA1 at resonance. هون عندنا الآن بس إثبات للريزونانس وشفناه قبل هالمرة فبشكل سريع خلينا نراجعه. الانبوت امبيدنس هون ZI يساوي
كل هذول ال combinations in parallel مع بعض. ZL نسبة للإمبيدنس للإندكتور، ZC نسبة للإمبيدنس لهذا الكاباسيتور، و ZR نسبة للإمبيدنس للريزيستنس هون. هذا يساوي طبعا هنا أول جزئين سويناهم parallel مع بعض مضروبهم على جمعهم، وظل عندي parallel مع ZR برضو الآن هذا مضروبه مع ال R على جمع هذا زائد ZR. اوكي، بظل عندنا هذا الجزء لو ضربناه ب ZL زائد ZC على ZL زائد ZC زي كأننا ضربنا بواحد، هذا راح يلغي هذا الجزء، وهذا راح ينضرب هون، وفي هذا الجزء راح يلتغى معه. اوكي، فبظل عندنا هذا الشكل ZL ZC ZR تقسيم ZL ZC plus ZR times ZL plus ZC. اوكي، الآن عوضنا هنا J أوميجا L ل ZL نيجاتيف J over أوميجا C ل ZC، عوضنا ال R الإمبيدنس ل ZR في كل المعادلة، ظل عندنا هذا الشكل. طبعا هنا أوميجا بتروح مع أوميجا، J هنا بصير J سكويرد اللي هي سالب واحد بتروح مع السالب هون، بظل عندنا هنا L over C times R اللي هذا الجزء. بالنسبة لهذا الجزء نفس الشيء، الأوميجا بتروح مع الأوميجا، بظل عندنا L over C، الجي سكويرد بتروح مع السالب، بظل هون عندنا L over C. اوكي، اوكي هون هذا الجزء المفروض ما يكون عندنا، خليني أشطبه شكله هذا الجزء بالغلط. اوكي، بعدين هون عندنا الجزء الأخير عندنا ZR اللي هو R times ZL plus ZC اللي هو J أوميجا L plus negative J over أوميجا C. اوكي فهون اوكي فهون طلعنا بس الجي عامل مشترك لبرا، ضل عندنا هنا أوميجا L minus 1 over أوميجا C. اوكي، for resonance الجزء الإيماجينري هذا لازم نطلعه. اوكي، طبعا هون راحت الار لأنها بالغلط هنا كانت. هون عندنا هذا الجزء لازم نساويه في صفر. اوكي، اوكي for resonance طبعا هذا بالغلط هون. فعندنا for R هذا الجزء زي ما قلنا بيساوي الريزونانس، وبنعرف انه بنتوصل لهون انه الريزونانس frequency F naught تساوي 1 over 2 pi times the square root of LC. اوكي، في هاي الحالة ال L اللي هي L وال C اللي هي CPA1. اوكي، فإذا هذا resonance هذا بروح للصفر، طبعا هذا الجزء مش موجود عندنا، ف L هذا تايبو بالغلط مكتوب، ف L over C هون عندنا L over C بيروحوا مع بعض، ضل عندنا R، ف at resonance ال equivalent impedance من هذا الاتجاه ZI يساوي R. اوكي، اللي هو RPA1. اوكي، في هذا المثال RPA1. اوكي، الآن بدنا نحكي شوي عن الديتيلز لل parallel to series conversion، ونعرف إنه عكسه series to parallel conversion. هذا بس عشان إذا حدا عنده أي خلينا نقول شك في المعادلات، هون إحنا الآن نقدر
نشتق معادلات التحويل ما بين البارallel والسيريز نتورك. اوكي. بنفس الوقت إذا نسينا شو هو بنقدر نشتقها. اوكي. فهون بدنا نفترض إنه عندي parallel combination بدي أحوله للسيريز combination. فهون عندي CPA خلينا نقول اللي هو بدنا نسميه ZC، وهون عندنا RPA بغض النظر إني هون راسم capacitor، المقصود إنه هون عندنا impedance بغض النظر. ف RPA الامبيدنس تبعه ZR. ف Z equivalent من هذا الاتجاه راح يكون ZC in parallel with ZR. okay. فهذا يساوي ZC times ZR divided by ZC plus ZR. okay. الآن هنا بس عوضنا، يعني فوق خليناها زي ما هي، بس تحت عوضنا اللي بدل الامبيدنسز، فعندنا ZR اللي هو RPA minus J times XC اللي هو reactance لZC. اوكي. اللي هو يساوي اللي هو XC تساوي طبعا 1 over 2 pi F times C. اوكي. أو 1 over omega C. اوكي. فالآن لو ضربنا هذا بالcomplement. اوكي. RPA plus JXC divided by RPA plus JXC زي كنا بنضرب قاعدين بواحد. هذا يساوي، خلينا نضرب بس الجزء تحت. هذا بعطينا RPA squared plus XC squared. اوكي. في imaginary part بيروحوا بس نضربهم في هذا الشكل بالcomplex conjugate. الآن الجزء اللي فوق عندنا ZR ZC ضرب RPA plus JXC وهذا الجزء. هنا عوضنا ZR راح يكون RPA و ZC راح يكون negative JXC اللي هو هنا زي ما حكينا هو الرياكتنس للكباسيتور. اوكي. الآن نضرب هذا في الجزئين، في هذا الجزء في هذا الجزء. اوكي. بالنسبة للجزء الأول راح يكون عندنا negative J اوكي هون ضرب RPA اللي هو RPA squared ضرب XC. اوكي. هذا الجزء هو مضروب هذا في الجزء الأول. الآن بالنسبة لهذا مع الجزء الثاني بيطلع لنا RPA times XC squared زي ما احنا شايفين هون، وعندنا J squared هي سالب واحد بتروح مع السالب بضل عندنا هذا الجزء. اوكي. الآن هون طلعنا عامل مشترك XC squared لبرا من هذا الجزء اللي تحت. بضل عندنا هون 1 plus RPA squared divided by XC squared. اوكي. بدل هذه اللي طلعنا، يعني لو ضربنا هذا هون وهذا هون نرجع لنفس هذا الشكل. اوكي. الآن هذا الXC squared شلناها مع هذا الجزء هون، فظل عندنا RPA minus J RPA squared على XC لأنه هون عندنا XC. فلو حطينا XC تربيع على XC بتروح مع هذا الجزء بضل عندنا على XC divided by 1 plus RPA squared على XC squared. الآن اللي هي تساوي RPA على XC كلها squared اللي هي Q. اوكي. في البارallel combination نعرف انه الريزيستنس على الرياكتنس بعطينا Q. ففي هاي الحالة الآن عندنا 1 plus Q squared. اوكي. اوكي. الآن نفس الاشي هون لهذا الجزء. فصلنا فصلنا RPA. اوكي. او نقدر هون نضرب، فعندنا XC ضربنا هون XC وهون خلينا XC squared، فهذا الجزء صار Q squared زي ما احنا شايفين هون. اوكي.
طبعا where x equals j over 1 over omega CPA. اوكي هذه بالنسبة ل x. الآن فصلنا هذا الجزء لحال RPA على 1 plus q squared، نظل عندنا هنا minus j xc times q squared divided by 1 plus q squared. okay. الآن اللي بدنا نلاحظه هون عندنا ال real part للإمبيدنس equivalent impedance من هذا الاتجاه، وأن هنا ال imaginary part. okay. فال imaginary part هو q squared divided by 1 plus q squared. okay. ضرب xc الرياكتنس لهذا الكاباسيتور اللي هو CPA، وهذا الجزء الريال هو RPA divided by 1 plus q squared. okay. هذا واقعيا هو التحويل. فهنا صاروا عندنا الاثنين in series مع بعض مقارنة مع هنا in parallel. okay. فهذا الجزء لأنهم مجموعين مع بعض، هذا الجزء in series مع هذا الجزء. هذا الجزء الريال part هو الريزيستنس in series مع imaginary part اللي هو بيطلع capacitor. فهون عندنا قيمة هذا الريزيستنس، وهون عندنا قيمة هذا الكاباسيتنس. okay. اللي هو R series equals RPA على 1 plus Q squared. و هنا إذا سميناها okay ZCSE equals هذه القيمة. okay. اللي هي تساوي negative J. طبعا هون الفكرة ان نوصل هون للإيكوفالنت كاباسيتنس، ما بدنا الامبيدنس او الرياكتنس لهذا الكاباسيتور، بدنا نفس قيمة الكاباسيتنس. احنا بنحول قاعدين لقيمة هذا الكاباسيتنس. فهون عندنا الامبيدنس للكاباسيتور نيجاتيف جي اوفر اوميجا سي اس اي. هون قاعدين نحكي عن هذا الكاباسيتور بدنا نوصل. اوكي. فبنقول هذا الجهة هاي طبعا الجيز نيجاتيف جيز بروحوا مع بعض، ننقل السي اس سي لهذا الجهة وننقل باقيات الاشياء لهذه الجهة. فبظل عندنا نيجاتيف جي مع النيجاتيف جي بيروحوا زي ما قلنا، بظل عندنا 1 over اوميجا هون. اوكي. هذه ضرب هذه بتصير فوق بتصير 1 plus q squared divided by q squared times xc. okay. Where xc equals 1 over omega CPA. okay. اللي هو هذا الكاباسيتور. okay. فإذا عوضنا هذا الجزء هون اللي هي هون 1 على اوميجا CPA، الأوميجا مع الأوميجا بتروح، بظل إن 1 على CPA بتصير مضروبة فوق. okay. فبتصير ال CPA مضروبة فوق ف CPA ضرب Q squared plus 1 أو 1 plus Q squared على Q squared. okay. ف series capacitor equals CPA. okay. القيمة هذه ضرب Q squared plus 1 على Q squared. okay. where Q is a quality factor لهاي الدائرة اللي هي تساوي RPA تقسيم XCPA. okay. اللي هو هذه القيمة. خلينا الآن نشوف مثال example 5. determine ال RI okay. الريزيستنس من هذا الاتجاه إذا كان ال resonance frequency هنا طبعا في ال angular frequency omega naught equals 10 to the 7 radians per second. okay. فالآن عندنا inductor in parallel مع الآن هون عندنا capacitor عندنا 200 picofarads، عندنا هون 1000 picofarads in parallel مع 200 ohms. okay. خلينا أول شيء نتأكد هل الرياكتنس هذا
أكبر من 10 أضعاف الريزستور أو العكس. أوكي، هون عندنا XC1 reactance لهذا الكاباسيتور ال 1000 بيكو فارد يساوي 1 over أوميجا times C1 اللي هو 1 over 10 to the 7 times 1000 هون هاي نسبة للبيكو فاردز times 10 to the negative 12. هذا بعطينا 100 ohms. اوكي، فالرياكتنس لهذا الكاباسيتور 100 ohms. لأن إذا بدنا نقارنه مع RO ضعفين XC1. اوكي، ف RO أكبر من XC1. المفروض يكون RO أصغر من 10 أضعاف XC1. So we can't use الapproximation المعادلة اللي شفناها بالأول. اوكي، فالآن بنضطر إن نسوي الترانسفورميشن ما بين البارallel والسيريز وبعدين نرد نرجع للبارallel. اوكي، فالآن XC1 equals 100 ohms. اوكي، فالquality factor هون راح يكون 200 divided by 100 اللي هو الريزيستنس على الرياكتنس. اوكي، فبيطلع لنا Q equals 2. اوكي، فالآن نقدر نستخدم هذا عشان نحول السيريز ريزيستنس من هذه الكومبينيشن. راح يطلع اللي هي هون عندنا ال RO 200 ohms divided by 1 plus Q squared اللي هي 2 تربيع. هذا يساوي 40 ohm. اوكي، ف 40 ohms is equivalent series resistance من هذا الكومبينيشن. الآن بدنا الكاباسيتنس CSC equals الكاباسيتور البارallel capacitance ل 1000 times 10 to the negative 12 times the quality factor squared plus 1 على quality factor squared اللي هو 2 squared. هذا يساوي 1250 picofarads. اوكي، الآن لقينا الكومبينيشن للسيريز نتورك اللي بتطلع من هذا البارallel. اوكي، فالآن بس بدي أرسمها هون عشان نشوف القيم. اوكي، فهون عندنا الاندكتور. الآن عندنا الدائرة بهذا الشكل 200 picofarad. اوكي، الآن القيم اللي طلعنا الكاباسيتور والريزستور بهذا الشكل. فالكاباسيتور طلعناه هنا 1250 picofarads. اوكي، والريزستور هنا طلعنا 40 ohms. اوكي، الآن ال C equivalent هو الكومبينيشن ما بين هذول الاثنين. اوكي، فهذولا نطلع C equivalent. اوكي، ف C equivalent equals 200 times 1250 divided by 200 plus 1250. طبعا هذا اليونت بيكوفارد بيطلع لنا 172.4 picofarads. اوكي، فالدائرة الآن اللي وصلنا لها راح تكون في هذا الشكل. هون عندنا 172.4 picofarads. اوكي، الآن بدنا نرجع ونرد نحول هذا البارallel هذا السيريز لبارallel combination. اوكي،
اوكي فالسي equivalent هون equals 1 over الريزونانس frequency اللي هو 10 to the 7 times 172.4 times 10 to the negative 12 اللي هو الكاباسيتور C equivalent. بيطلع عنا له قيمة أنا هون عوضتها مباشرة RC اللي هو 40 ohms. بيطلع عنا هذه على هذه ضرب 40 طلع عنا 14.5. فالآن هذا ال quality factor لل combination للseries combination. الآن بدنا نستخدم ال quality factor عشان نحول للسيريز. طبعا اللي بيهمنا هون في السؤال RPA. ف RPA equals 40 times وهنا ال 40 ohms times 1 plus 14.5 squared. هذا بعطينا 8.45k لأن وصلنا لقيمة RI. برضو بنقدر نحسب ال C نستخدم C parallel بنعوض إذا بدنا نصل للشكل النهائي للدائرة كلياتهم in parallel مع بعض. بس هون السؤال لأنه بيسأل عن RI خلاص توصلنا ل RI. هون ما بنحتاج نلاقي ال equivalent capacitance value. الآن لو في إشي بعد هيك بالسؤال ممكن نحتاج نلاقي ال capacitance value. ف RI equals RPA اللي هي تساوي 8.45k. Okay, if we used RI equals C1 plus C2 divided by C2 squared times RO يعني المعادلة التقريبية ال approximation equation راح يطلع لنا ال input impedance أو RI يساوي 7.2k. ونلاحظ هذه قيمة بعيدة عن القيمة اللي حسبناها. فهذا ليش ما بنحسب ما بنستخدم المعادلة التقريبية إذا كان قيمة الرياكتنس قليلة. Okay. Which has a larger error because RO is only 2 times XC1. كان المفروض تكون 10 أضعاف. اوكي الآن بدنا نحكي بس نشوف الاندكتور كابلينج. برضو هذا راح نشوفه بعدين بالريزونانس فريكونسي بالاوسيليتور سيركتس. راح نشوف انه في عندنا مثلا اندكتور احنا ماخذين جزء منه فهون عندنا اندكتنس هنا اندكتنس. برضو نفس الشيء عشان نلاقي اذا كان هون عندنا V2 هون عندنا V1 في عندنا تحويل ما بين V1 و V2. وبرضو عندنا تحويل ما بين ال resistances من هذا الاتجاه وال resistances من هذا الاتجاه. ف V1 equals V2 times N1 plus N2 على N1. هذا N1 نسبة للوايندينجز هون و N2 نسبة للوايندينجز هون. okay. R1 equals يعني ال resistance من هذا الاتجاه يساوي R2 ال resistance من هذا الاتجاه ضرب الوايندينجز نفس الشيء N1 plus N2 على N1 هون تربيع squared. okay. لو كنا بننظر للريزستنس من هذا الاتجاه هون عندنا مثلا load RL بنعكس هذه المعادلة بتصير R2 equals R1 times N over N1 over N1 plus N2 squared. okay. ما بدنا ندخل في التفاصيل بس بعدين راح نشوف كيف نستخدمهم في الأوسيليتور سيركتس.